السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راه toujours عندنا هاد la machine Singer la 834. كيفاش la machine كي تكون تخدم بها كيما هكذا والسنين ما يديوش الكتان، وتكون تشوف السنين كي يطلعوا بصح السنين ما يديولكش الكتان، على خاطر des fois السنين ما يكونوش يديو الكتان. عندكم هنا les pignons، هاد les pignons راني داير فيديو كيفاش تشونجيوهم. هاد les pignons كي يكونوا فاسدين ما غاديش السنين ما يخدموا لكمش في la machine، يقعدوا هابطين وما يخدموش، يقعدوا في بلاصة واحدة ما يطلعوا ما يهودوا. وكي يكون ال chariot ما يدورش عارف بلي هنا les pignons هادو يكونوا فاسدين. وراني داير عاوتاني فيديو كيفاش تريقل هاد la machine la 834. دروك عندنا كيفاش la machine ما راهيش تجبد لنا الكتان، وهاد la machine تجبروا فيها les pignons صحاح ويدوروا كيما راكم تشوفوا، والاجزاء هادو يخدموا بصح السنين ما يديوش الكتان. دروك تاكدوا من هادو باللي يكونوا صحاح، ما عندهمش هنا السنين مهرسين ولا حاجة، يكونوا ملاح بصح كيما راني نقول لكم السنين ما يكونوش يديو الكتان. même دير الكتان تقعد في بلاصتها و la machine ما تديش الكتان. وهنا le problème غادي تكتشفوا معايا دروك كيفاش عندنا هادي هنا. هادي اللي تشوفوا فيها هنايا، هادي عندها واحد ال vis هنايا، هاد ال vis غادي تحلوه كيما هكذا، voilà راني حليتو. وهادي تطلعوها كيما هكذا الفوق كيما راني طلعتها دروك انا، طلعوها كيما هكذا. ومن بعد هنا هاد ال vis تزيرها كيما هكذا وتزير هاد ال vis. هادي حاجة سهلة، كي تزير ال vis هذا يولي الفوقه، خاطر هذا des fois يهود لكم لتحت والسنين ما يديوش الكتان. même يكونوا هادو ملاح بصح تشوفوا السنين يطلعوا ويهودوا، على خاطر هاد les pignons كي يفسدوا غادي السنين يهبطوا ما يطلعوا ما يهبطوا. دروكا غادي نشوف السنين يديو الكتان. voilà دوك السنين راهم يديو الكتان. voilà حاجة ها تكون هادي كما وريتكم، هادي تكون هابطة des fois تهبط لكم لتحت غادي السنين ما يخدموش. راكم تشوفوا هادي كي تكون لتحت السنين ما يخدموش. voilà غادي يردها كما كانت، des fois هكذا تكون مرخوفه وتهود لكم لتحت بلا ما تشوفوا. voilà تهود لكم هنا بهذه الطريقة. هنايا تكتشفوا بلي السنين يقعدوا في بلاصتهم. voilà السنين ما يخدموش. كي غادي انا نطلعها هنايا voilà راني طلعتها. voilà هنا voilà راها تخدم حاجة مليحة. المهم راني هاد la machine راني داير عليها les vidéos comment réparer la tension نتاع la machine، خاطر عندها البديل نتاع la tension بزاف لي la tension تفسدلو، عندها البديل. راني داير الفيديو كيفاش البديل نتاع هاد la tension، وراني داير ثاني فيديو على هاد la machine comment réparer le zigzag la machine. Singer la 834، غادي تكتشفوا هنايا، راه عندي déjà vidéo. والسنين كيفاش تبدلوهم راني داير عليها vidéo، و même les courroies تاع الموتور كيفاش تشونجيوها راه عندي فيديو، على خاطر هنا صعيبة باش تبدلها. راني داير فيديو كيفاش تقلع la poulie هذه وتركب les courroies نتاعك وكيفاش طونديها. ولا عجبتكم القناة اشتركوا بالقناة وديروا abonner. ونقول لكم اللي ما وصلش الفيديو تاعه بزاف les commentaires، ومع des fois ما يكونوش عندي les machines باش ندير لكم les vidéos عليهم. ان شاء الله في قريب الوقت كل شيء غادي نكتشفوه معايا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.